السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفل المؤقت، ضيوفنا الأفاضل، أساتذتنا الأجلة، وإخواني البررة، قمت بين أيديكم لأسلط الضوء على موضوع مهم، ألا وهو أسباب الحياة السعيدة. كانت الإنسانية قبل الإسلام تئن وتصرخ، وكانت حياة الإنسان لا تعرف السلم والصلاح، ولا يستقر مجتمعهم أي قرار، والحروب تدور رحاها دائما، مما أدى إلى تدهور حياتهم واضمحلال قواهم. هم لا يعرفون لذة الحياة السعيدة بما كسبت أيديهم، فكان الظلم ووأد البنات وهضم الحقوق ديدنهم. قد تسرب الربا إلى عروقهم والوثنية إلى قلوبهم، فانمحت الآثار الحنيفية وضعفت مظاهر الفطرة، حتى أشرقت شمس الإسلام وأقلعت الجسور التي كانت سببا إلى الشقاوة البشرية، وأسست المجتمع بتعاليمها التي أدت إلى راحة البال وقرار العيش. أيها الأحبة في الله، الحياة السعيدة مقصد نبيل وهدف ثامن، كل يتسابق في تحقيقها ويسارع في حصولها، ونحن الآن في أمس حاجة وأشد اضطرار إليها. فما هي الأسباب لها؟ وما هو السلم إليها؟ أيها المستمعون الكرام، الحياة السعيدة لها أسباب كثيرة ووسائل عديدة، فمن أهمها الإيمان بالله والعمل الصالح، فهو من أكبر الأسباب وأعظمها للحصول على السعادة. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. جمع الله بين الإيمان والعمل الصالح وبين الحياة الطيبة السعيدة في الدنيا والآخرة، فما أعظم ذكرهما وما أجل بيانهما. والصبر والشكر أيضا من أسباب الحياة السعيدة، لأن حياة الإنسان لا تستقر على حال، يأتي السرور وسرعان ما يزول، تأتي الهموم وسرعان ما تغيب، فلا ينبغي الاستغراق في أحدهما وإهمال الآخر. فالصبر على الأذى والشكر على النعم من أجل صفات المؤمن السعيد. إن الله جعل الصبر جوادا لا يكبو وصارما لا ينبو، وجعل الشكر مصباحا لا يتضاءل وحسنا حصينا لا يهدم. حث علينا كثير من الآيات القرآنية والأحاديث النبوية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. إني رأيت وفي الأيام تجربة للصبر عاقبة محمودة الأثر. أيها الحاضرون، من ضمن أسباب السعادة وطيب العيش التوكل على الله وتقواه، تندفع بهما عن العبد الهموم والغموم، ويحصل للقلب من القوة ما لا يوصف من القوة والسرور، كما قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وقال: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. الحياة السعيدة تنبني على الإحسان إلى العباد أيضا، يتسبب إلى حياة القلوب وزراعة الحب فيها تجاه أهل البؤس والتعاسة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وكما قال الشاعر العربي القديم: أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانا. إخواني في الله، كثرة الاستغفار تجلب للحياة السعيدة ما لا يعد ولا يحصى، فالحياة السعيدة ماء والاستغفار منبعها. قال تعالى: توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. الفكر السديد والتفكير الإيجابي أيضا من تلك الأسباب،
كثير من الناس لا يعلمون مدى قوة الأفكار التي داخل عقولنا، فتخطر الأفكار السلبية ببالنا أكثر من الأفكار الإيجابية، فتتولد مشاعر وأحاسيس تشعرنا بالتعاسة والبؤس. فلا بد من الفكر السديد للحياة السعيدة الطيبة. أيها الإخوة، الحياة السعيدة ليست مقصورة في هذه الأسباب فحسب، بل تمتد إلى العلم النافع الذي يشرح الصدور، وإلى تصفية القلوب من الحقود، والدفع بالتي هي أحسن، والحلم مع من ظلم. فيا من له لب وعقل، لماذا نفقد اليوم الحياة السعيدة في المجتمع؟ ولماذا لا يظفر أي إنسان بها؟ لأننا نعيش حياتنا بعيدين عن تعاليم الإسلام، ومنغمسين في المادية البغيضة، وصنعنا لأنفسنا الأمور التي لا تجدي نفعا في قضاء الحياة السعيدة، وأحدنا حياتنا بزخارف الدنيا التي هي متاع الغرور، حتى توترت العلاقات بين أفراد المجتمع والحياة الأسرية. لا خير في عيش امرئ لم يكن له مع الله في دار القرار نصير، فإن تعجب الدنيا أناسا فإنها متاع قليل والزوال قريب. أخيرا أدعو الله المولى الكريم أن يوفقنا أن نجتنب الأسباب التي تؤدي إلى شقاوة الحياة، ونعتصم بأسباب التي توفر لنا الحياة السعيدة. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.